السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أصدقائي في فيديو جديد. الفيديو بتاع النهاردة ده أصدقائي مهم جدا بالنسبة لكل مونتير بيشتغل على برنامج أدوبي بريمير، على برنامج الأفتر إفكت، على أي برنامج من برامج المونتاج الموجودة في السوق. فالفيديو بتاع النهاردة عبارة عن ملف فيه أكتر من 1950 سينماتيك ساوند إفكت هيكونوا بين إيديك بشكل مجاني ومن غير أي حقوق أو أي كوبي رايت على اليوتيوب. الملف ده هو يعني مساحته كبيرة شوية، بس يستاهل الحقيقة انك تنزله وتحتفظ بيه عندك على الجهاز بتاعك. هو عبارة عن 3 جيجا وشوية. لو هنشوف المساحة بتاعته، الملف قبل ما تفك الضغط 3 جيجا بوينت 74 جيجا، وبعد ما اتفك الضغط هو هيكون داخل على 7 جيجا. بس صراحة هو برنامج، يعني قصدي هو ملف يعني كبير شوية في الحجم بس جميل جدا. هنشوف مع بعض كده يا اصدقائي. هنفتح الفولدر دوت، هنلاقي فيه هنا 38 فولدر، وكل فولدر فيه برضو ساوند افكت وفيه مؤثرات جميلة جدا. في اللي هي الاصوات اللي هي الرعد، في اصوات المطر، في البيانو، في ضربات القلب، في الانفجارات، في كل حاجة هتفيدك في برامج المونتاج. فهنفتح أول مثلا فولدر، أو بشكل عشوائي ممكن نختار الفولدر اللي هو البوم. في 50 ايتمز. هنسمع أول حاجة كده. طبعا الساوند دي ممكن تستخدموها مثلا في الأفلام، المسلسلات، الناس اللي بتعمل أفلام ومسلسلات وانفجارات. بالشكل ده هنختار حاجة كده من جوه شوية. اصوات عديده للانفجارات. طبعا هنطلع من الفولدر دوت وهنخش مثلا على الفولدر اللي فيه الدرونز. هنسمع مثلا اصوات الدرونز. وممكن يكون بس الملف تقيل شويه، فهو بيتاخر في الفتح لان هو يعني مساحته كبيره وتقيل. هنشوف فولدر تاني اللي هو ضربات القلب. هنشوف اخر حاجه معانا عشان بس ما نطولش عليكم وقت الفيديو. الصوت كلها مميزه وبجوده عاليه جدا، والمهم فيها انها من غير اي حقوق. يعني مش هتلاقي اي حقوق جايه لك على الفيديو بتاعك بعد ما ترفعه على اليوتيوب ان شاء الله. هنشوف حاجه اخيره بس برضو كده. هنشوف مثلا البيانو. فهو ده كان فيديو النهارده. يا رب الفيديو يكون سهل وبسيط ومفيد. وطبعا يا ريت الناس تدعمني بالسبسكرايب واللايك والشير، وتسيبوا لي كومنتات حلوه كده تدعوا لي فيها. وهي دي افضل حاجه بالنسبه لي، انكم تكتبوا لي كومنتات محفزه، لان انا مستمر وهستمر بكومنتاتكم الجميله ديت. وشكرا لدعمكم ليا. وانا كده خلصت الفيديو بتاعي. تحياتي ليكم، كان معاكم معاذ نجم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.